السلام عليكم. وصفتنا اليوم كوزي باللحم. طبعا الكوزي من الوصفات الفخمة والمميزة والمناسبة للجمعات والمناسبات. طريقتها سهلة وبسيطة وطعمها جدا مميز. لو عجبكم الفيديو اعطني لايك ونشوف المكونات. طبعا نحتاج لحمة. انا استخدمت لحم غنمي، اخذت منها الفخذ، وانتم ممكن تاخذوا اي تقطيعة تفضلوها. ونحتاج حبة طماط مقطعة بهالشكل، وحبة بصل، وأربع فصوص ثوم قطعناهم من النص، وورقتين غار، وملعقة طعام ملح، وملعقة طعام فلفل أسود، وأربع حبات هيل، بس لازم حبات الهيل تكون مفتوحة. في البداية حطينا اللحم في قدر الضغط وغمرناه بالموية وخليناه على نار عالية حتى يطلع الرغوة اللي فيه. وبس طلعت الرغوة أو الريم نحاول نتخلص منها لأنها تخرب الطعم. وبعد ما تخلصنا منها نضيف الطماط والبصل والثوم والبهارات والملح، ونضغطها ونخليها على نار هادية، ونحسب لها ساعة وربع وتكون جاهزة. وبعد ساعة وربع صار اللحم مستوي تماما. نصفيه من المرقة ونحطها في صينية، ونكون مجهزين خليط الدهن عبارة عن ربع كوب من مرقة اللحم مع ربع ملعقة صغيرة صفار زعفران. ندهن فيها اللحم بشكل كامل، وندخلها الفرن الساخن الرف الثاني تحت الشواية. نخليها تاخذ تشميع بسيط ونطلعها، ما نطول عليها عشان ما تنشف. وهذا اللحم بعد ما طلعناه من الفرن وصار جاهز. الحين ندهن اللحم بالدسم اللي نزل منها عشان يعطيها لمعة ويحافظ على طراوتها. ونخليها على جنب، ونصفي مرقة اللحم عشان نطبخ فيه المكرونة والرز. ونشوف مكونات الرز. نحتاج 4 أكواب معيارية رز غسلناه ونقعناه لمدة 45 دقيقة وصفيناه، وملعقتين طعام مليانة من الصلصة، وبهارات صحيحة، وفلفل حار، وبصلة صغيرة مقطعة بشكل ناعم، وحبة طماطم معصورة، وملعقة طعام كزبرة ناشفة مطحونة، ونص ملعقة كمون، ومرقة اللحم اللي صفيناها. في البداية حطينا 4 ملاعق زيت، وأضفنا البصلة والبهارات الصحيحة. طبعا البهارات الصحيحة عبارة عن هيل ومسمار وقرفة. نحركها حتى تاخذ البصل اللون الذهبي، وبعدها نضيف الصلصة والبهارات ونحرك فيهم شوي، وبعدها نضيف الطماطم ونحرك فيها ونخليها حتى تتسبك على نار هادية طبعا. وبعد ما تسبكت الطماطم نضيف الرز بعد ما صفيناه أكيد، ونحرك في الرز بهدوء حتى يتداخل مع الصلصة ويسخن الرز. وبهالشكل صار الرز جاهز ان احنا نضيف المرقة. طبعا نضيف المرقة ساخنة ما يحتاج تسخين، ونضبط الملح اذا يحتاج. طبعا لازم المرقة تكون فوق الرز ب2.5 سنتي، واللي يحب يحسبها لكل كوب رز 1.5 كوب من المرقة. نخليه على نار عالية حتى يبدأ يتشرب الرز تقريبا 5 دقائق. مجرد ما يتشرب ويصير نفس الفيديو الحين نحط فلفل حار، ونخلي النار هادية جدا مثل الشمعة، ونغطيه
ونخليه حتى يستوي تماما، تقريبا راح ياخذ ربع ساعة ويكون جاهز معانا. وهذا الرز بعد ربع ساعة صار جاهز. نحرك الرز بهالشكل، لأن أحيانا يكون الطبقة اللي بالسطح تكون شوية ناشفة، فلما نحركها تحريكة بسيطة تصير طرية نفس الرز اللي يكون تحت. ونضيف عليها ملعقتين أو 3 ملاعق من موية الزعفران أو موية صفار الزعفران اللي دهنا فيه اللحم، تقريبا 3 ملاعق عشان يعطي لون. ونغطي عليها ونخليها ثواني على النار ونطفي النار وتكون جاهزة. وهذا الرز صار جاهز. نغطيه ونخليه على جنب. ونحضر المكرونة. نحتاج ربع باكيت مكرونة نكسرها من النص، وملعقة طعام صلصة، وربع ملعقة صغيرة صفار الزعفران، والمرقة اللي صفيناها. نحط قدرة على النار ونضيف ملعقة طعام زيت والصلصة، ونحرك الصلصة شوي. وبعدها نضيف المرقة، ونضبط الملح لو يحتاج، ونضيف صفار الزعفران ونخليها حتى تغلي. وبعدها نضيف المكرونة، نحركها شوي ونغطيها ونخليها على نار هادية جدا حتى تشرب الموية وتستوي. وهذه المكرونة بعد ما استوت، طبعا نحركها شوي عشان تشرب الموية الباقية. وصارت جاهزة معانا. نطفي النار ونخليها على جنب، ونحط طاوة على نار متوسطة ونحط فيها ملعقتين زيت وربع كوب لوز. نحرك اللوز شوي بس ياخذ لون خفيف. وبعد ما ياخذ لون خفيف نضيف ربع كوب من الكشمش أو الزبيب، ونحركها ثواني بسيطة ونطفي النار. ما نطول على الكشمش أو الزبيب عشان ما يصير يابس. مجرد ما ينتفخ نطفي النار ويكون جاهز. طبعا نغرف الرز، ما تتخيلوا الطعم واللذاذة، جدا جدا مميز. أتمنى تجربوا الوصفة، راح تعجبكم بشكل مو طبيعي. طبعا نساوي الرز، رز نثري، كل حبة بحبتها. سويت ضغطها بالوسط عشان نحط اللحم، وهذا حطيت اللحم. وطبعا ما في كوزي بدون بيض مسلوق. وشرائح خيار، وشرائح طماطم، ممكن تضيفوا كمان شرائح ليمون. وحطيت المكرونة على الأطراف. وصحتين وألف هنا. إن شاء الله تجربوا الوصفة وإن شاء الله تعجبكم، وتعطيني رأيكم بالكومنتات. أشوفكم على خير. مع السلامة.